بأشواقنا للحرم، لروض الحبيب ومسجده. لكم حز فينا الفراق، وكم وقفنا نهاب مدى بعده. بأرواحنا لا حرمنا لقاء. ليال شداد ألمت بنا، وصبر المدينة صبر الوفاء. كأن الليالي تقول لنا إذا ما بعدتم عن المصطفى فلا تفقدوا نوره وهداه. لك الحمد عادت إلينا الحياة، وعادت إليك جموع الصلاة. وبيتك عاد له التائقون، وآمين صاح بها المسلمون. بشوق يهز الوجود صدى.